انا كريم من ليث العبيدي للسيارات. اليوم احنا بفرع البياع مقابل حي الصناعي، راح نحكي لكم على سيارة الفرايدي الكهربائية بالكامل. اذا كنت تحبين الكشخه والضوجين من دوخه البنزين خانات، جبنا لكم سيارة الفرايدي الكهربائية بالكامل. هاي السيارة تجي بصمة دخول ذكي واشاره بالمري، اكيد ال wheel يجي 17 وال light مالتها full LED. وهاي السيارة تجي بلون مميز اللي هو اللون السمائي او ال China blue، بالاضافة الى منفذين شحن، واحد للمحطات وواحد منزلي. والفرايدي من الداخل مثل ما تشوفون بانوراما، المقاعد جلد، تطعيمه الاخضر الفسفور موجودة بكل مكان، قطعتين تبريد، شاشة للخدمات، شاشة عدادات للسائق digital. هنا عندنا تحكمات بال steering، بصمة تشغيل، عندنا هنا منفذ USB، مساحة للتخزين two cup holders، ومساحة للتخزين تقدر تسويها ثلاجه لان بيها فتحه تبريد. هاي هي الفرايدي من الداخل. وسيارة الفرايدي الكهربائية موجودة بكل افرع ليث العبيد للسيارات. اليوم احنا فرع البياع مقابل الحي الصناعي، حياكم الله.